يا صاحبي، اللي بيقولك إن الحب القديم بيرجع تاني لما القدر يتدخل صدقه، بس حط عليه رشة فوضى، كمشة إحراج ومعلقة كرامة مكلورة، واتفرج على الهاري اللي هيحصل. القصة بتبدأ مع لين، شاب هادي شكليا بس جواها عاصفة مشاعر من أيام ما كان لابس شورت مدرسي وبيشرب عصير كرتون. بيسوق عجلة مش مزيتها كويس، رايح شغل جزئي بيشتغل فيه مع أصحابه تاو ومينج أول ما يشوفه يقول له بصوت فيه شماتة حنينة: جاتلك أخبار سخنة، عندنا طالبة جديدة جاية تتمرن معانا، شكلك هتلبس في حوار يا لين. لين يضحك وهو مش واخد الكلام جد، لسه مش عارف إن الدنيا محضر لهم مفاجأة تقلب له قلبه شمال. في نفس اللحظة في حتة تانية، بنت اسمها تونغ شي كانت قاعدة بتكوي هدومها وهي بتتخانق مع القدر. البنت دي كانت مخططة تروح حدث مهم مع أصحابها القدام، بس ماما الحنونة قررت تنتقل معاها لمسقط تراثهم لأسباب شغل، ومعاها تنتقل كل مشاكل تونغ اللي كانت مدفونة تحت السجادة من أيام الطفولة. تونغ بصوت مكبوت بالغضب: كنت هروح الحدث، كنت همسك ذكرياتي القديمة بإيدي، انت فاهمة؟ الأم ولا هنا بتجهز شنطتها وبتقول بكل برود: اركب العربية، بنرجع الجذور يا قلبي. تونغ اللي كانت فاكرة إنها راجعة الحياة هادية، ما كانتش تعرف إن الطفل اللي مش عايزة تقابله تاني هو نفسه لين. يا دنيا، الحب القديم بيصحى لما تشوف اللي كنت بتزعقي له زمان وهو لسه شبه العيل بس بقى طويل. بمجرد ما وصلت تونغ بتخطط تقابل شخصها المميز اللي في دماغها، وبتعمل خطة تفصيلية كأنها طالعة مهمة استخباراتية. في نفس اللحظة لين كان حاجز تذكرة عشان يروح الحدث برضه، يعني الاتنين داخلين على مصيبة سكر زيادة. وفي الطريق وهم راكبين مع أبوها اللي واضح إنه بيحب اللفة، الدنيا كانت ماشية هادية لحد تاني يوم الصبح. تونغ تصحى بدري تراقب ماما وهي خارجة، وسرعان ما تنفذ خطتها. تسيب ورقة مكتوب فيها: هكون بخير، ما تقلقيش، أنا مش بهرب، أنا بفتكر. وتهرب زي البطل المجهول اللي داخل معركة قديمة بحذاء جديد. تستوقف تاكسي، بس فجأة يظهر لين قدامها زي اللقطة اللي متشوقة ليها من أول الموسم، ويدخل التاكسي قبليها. تصرخ بكل عنف: يا سارق التاكسي، مين يعمل كده؟ والله لو مسكتك لوريك. بس هو مش سامع، أو سمع وسابها تموج. توصل المطار، تشوفه من بعيد، تصطدم بشنطته، تشتمه، ترفع راسها وتمسكها الرجفة. هو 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 لين اللي زمان زمان كانت بتقول عنه بصوت عالي قدام العيال في الحضانة: ده خطيبي وحنتجوز لما نكبر. والزمن بيصفى من بعيد ويقول: ها، رجعت لكم. بس اللي حصل بعد كده مأساة كوميدية من الطراز الأول. حقيبتها تقع وسط الزحمة، لين يطبطب عليها وياخدها ويشوفها حاجات غريبة، كتب، رسومات، ويتفاجئ إنها بتحب القصص المصورة اللي بيرسمها. قلبه يرق، عينيه تبرق، والود القديم يبدأ يشب النار من تاني. في لحظة تانية يلاقيها في موقف خطر مع راجل غريب، فيندفع باندفاع بطل كرتوني ويحاول يحميها، بس هي تفهمه غلط وتديه دفة محترمة تخليه يقع ويعور رجله. وهو نام على الأرض بيقول لنفسه: دي ما اتغيرتش خالص. والقدر يرد: بس انت اللي لسه بتحبها. يتلخبطوا في المطار، الرحلات تتلغي، الاتنين يتعصبوا وكل واحد منهم يبعت لأصحابه ويقول: مش جايين، حصلت حاجة غريبة. وبعد ما يرجعوا تونغ توصل البيت وتفتح شنطتها، تلاقي صورته بين الحاجات، فتقول بصوت مخنوق: الله يقطع اليوم اللي شفتك فيه تاني. بس الصراحة هي مش قادرة تمسح ضحكتها من دماغها. نيجي بقى لأول يوم دراسة، وتونغ داخل المدرسة الجديدة لابسة الزي القديم، لسه مش جاهزة تشوفه تاني، بس الدنيا بتحب تلعب. الحارس يوقفها: مين انتي؟ الزي ده مش تبعنا. الطلبة حواليها: سيبها، دي الطالبة الجديدة. وهي في نفسها بتضحك: حظي جامد ولازم أظهر بأحسن وجه. وفي الفصل مين جنبها؟ نعم، لين، اللي أول ما قعد جنبها قال بصوت دافئ وابتسامة مغيظة: مش كنتي بتقولي زمان إننا هنتجوز؟ هي مش مصدقة، تمسك القلم وتبدأ ترسم كأنها بتكتب ملحمة، بس هو يكمل: زمان كنت بتضربي اللي يضايقني، دلوقتي بترش عليا كحول وتشتكي. ترد همس: الزمن اتغير يا لين. لكن الحقيقة لا الزمن اتغير ولا الحب راح. رجعنا تاني للمدرسة، وتحديدا للفصل اللي بيجمع بين شخصين المفروض يتخانقوا، بس كل ما يزعلوا من بعض يبصوا لبعض يلاقي نفسهم عايزين يضحكوا. تونغ بتقرر تعيش الدور الجديد، طالبة لطيفة مهذبة بتساعد الكل، ومحدش يعرف إن ورا الابتسامة دي في شقاوة سنين ومشاعر مخزنة زي ورق الكشري في الفريزر. تقول لنفسها: أنا هنا عشان أبدأ صفحة جديدة،
محدش يعرف إن كنت زمان بشنق العيال اللي يغلطوا في لين. بس أول ما المدرس يطلب رسم لوحة عن المشاعر الدنيا تقلب. تونج ترسم بنت صغيرة قاعدة بتبص من الشباك كأنها بتستنى حاجة مش هتيجي. أما لين فيرسم عصفور جناحه مكسور بس بيحاول يطير. بعد الحصة يقف قدام لوحتها ويبص فيها شوية وبعدين يقول بصوت خفيف: لسه بتحب ترسمي البنات الحزينة؟ ترد بسرعة بنص سخرية: ولسه بتسيب جناحك ينكسر؟ وساعتها يضحكوا ضحكة صغيرة بريئة بس وراها كتير. بس زي ما الضحك جه الحذر رجع. الاتنين مش قادرين يثقوا في بعض تاني. كل واحد فيهم عارف إن قلبه مش محمي وإن أي خطوة غلط ممكن توجعه تاني. في يوم أثناء حصة رياضة تونج تتصاب، تقع على رجلها والوجع يخلي دموعها تنزر. لين أول واحد يركض ليها يشيلها يوديها العيادة وكأنه في سباق ضد الزمن. وأثناء ما الممرضة بتحط لها تلج يبص على رجلها يشوف علامة صغيرة، جرح قديم هو نفسه اللي كانت بتعيط عليه زمان لما وقعت من فوق السور وهم صغيرين. بس ما يتكلمش، هو بس يبتسم. وهي تمسك ايده للحظة تبص له ثم تسيبها بسرعة كأنها لمست نار. الأيام تمر والإشاعات تنتشر، المدرسة كلها بتتكلم. يا ترى هما مرتبطين ولا هي بتحبه وهو مش حاسس، ولا ده حب قديم راجع تاني؟ بس الحاجة اللي ما كانش حد يعرفها، لين كان كاتب اسم تونج على كشكوله من غير ما ياخد باله. اللي لاحظ صاحبه تاو اللي أول ما شافه دخل عليه وقال له: أنت لسه بتحبها صح؟ لين سكت ووشه تحول لون الشاي الخفيف وبعدين قال: ما بطلتش بس خايف أقول لها. أما تونج فكانت بتتجنب لين أكتر وأكتر. كل ما تشوفه بيضحك مع هوي زميلتهم في الفصل قلبها ينقبض، بس تقول لنفسها: أنا مش لعبة ومش هدخل منافسة، أنا مش فصل في روايته، أنا الرواية كلها. بس الحقيقة هي كانت بتحبه لدرجة إنها مش قادرة تبص في عينه. يعلنوا عن رحلة مدرسية، كل الطلاب بيتحمسوا وتونج تحاول تتفادى لين بأي طريقة. بس المدرسين يقولوا الطلبة هيتقسموا مجموعات وكل مجموعة لازم تشتغل سوا. وتيجي الضربة، لين وتونج في نفس المجموعة وهمس من القدر يقول: خليني أزودها شوية. يقضوا أيام في التحضير وساعات في التخطيط ومواقف كتير بتقربهم حتى لو هم رافضين يعترفوا. وفي ليلة الرحلة الكل نايم، تونج قاعدة لوحدها جنب نار الغابة بتشرب شاي بالنعناع من الكوباية الحرارية بتاعتها. لين يجي يقعد جنبها ويقول بهدوء: ليه بعدتي عني؟ ترد بصوت واطي شبه الهمس: لأني كنت بخاف أحبك أكتر وبعدين تروح تاني. هو يقرب ويمسك لها إيدها ويبص في عينيها ويقول: أنا بعدت مرة بس عمري ما نسيتك. دموعها تنزل بس تضحك وتهمس: أنا كمان ما نسيتش الكيكة. من بعدها الدنيا اتغيرت، تونج بقت أجرأ، بتضحك أكتر وما بقاش عندها خوف إنها تبص له في وسط الناس. أما لين فبقى يكتب قصصه ويرسم، بس المرة دي البطلة شعرها قصير وعينيها فيها نفس نظرة تونج. وفي يوم المدرسة تعمل فعالية: احكي عن شخص أثر في حياتك. لين يطلع المسرح والكل ساكت، يبص للقاعة وبصوته الهادئ يقول: في حياتي قابلت ناس كتير بس واحدة بس هي اللي لما كانت جنبي كنت ببقى مش خايف. كنت صغير وهي قالت قدام الكل: ده خطيبي وهنتجوز لما نكبر. كنت تايه وهي لقيتني، كل لوحة رسمتها كنت بتخيلها فيها. اسمها تونج شي. سكتة، القاعة كلها اتحولت لمعبد صمت، وتونج قاعدة في الصف التاني عينيها بتلمع والدموع مش راضية تستنى. بعد العرض خرجت تجري، هو جري وراها ووقفها وقال لها: أنا آسف بس مش ناوي أهرب تاني، تحب نبدأ من أول الكيكة؟ تضحك تقول له: بس المرة دي أنا اللي هشتري الكيكة. تمر السنين ولين بقى رسام بيشتغل للأطفال، وكل قصة فيها بطلة لابسة نفس الشورت والقميص دايما شايلة عصير كرتونة وبتقول: ده خطيبي وهنتجوز لما نكبر. وتونج بقت أخصائية نفسية في مدرسة بتعالج حلوق العيال اللي صوتهم اتكتم، وبتفتكر كل طفل إنه كان لين زمان. وفي آخر مشهد الاتنين قاعدين في كافيه بياكلوا كيكة وبيضحكوا. لين يقول: إحنا اتأخرنا صح؟ تونج ترد: القلوب اللي بتستنى بتستاهل الانتظار. وتجيله رسالة من تاو: لسه بتاكل كيكة؟ يرد: آخر كيكة أول بداية.